القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. وقال الله تبارك وتعالى: إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون. بعد أن سمعنا آيات من كتاب الله تعالى عن الجنة ونعيمها، وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل ألا إن سلعة الله غالية ألا إن سلعة الله الجنة. نعم، سلعة الله غالية، غالية جدا، هي الجنة، هي النعيم الأبدي لا موت فيها، والصحة التي لا سقم فيها، والشباب لا هرم له، والسعادة الأبدية. 4 بشارات تسمعها إن دخلت الجنة، جعلني الله وإياك منهم: تحيا فلا تموت أبدا، تشب فلا تهرم أبدا، تصح فلا تسقم أبدا، تنعم فلا تبأس أبدا. ولو تأملت الفرق بين الدارين لعلمت ذاك الفرق الشاسع، وأنت تسمع إلى كلام الله عز وجل فتتغير وتهتدي وتعلم أن الدار التي أنت فيها إنما هي فانية، إنما هي العاجلة،
إنما هي متاع الغرور، إنما هي أيام قلائل، إنها بالنسبة للدار الآخرة حين تصبح في صبيحة يوم القيامة كأنك لم تلبث فيها إلا ساعة واحدة، كما قال ربنا جل جلاله: كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. وكما قال: كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. بل وأقسم المجرمون يوم القيامة ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. ساعة في مقارنة حياة أبد الآبدين، والذي يعيش ويطول عمره في دنيانا الفانية يهرم ويصل إلى أرذل العمر، أما في الجنة فأنت شاب لا تهرم أبد الآبدين، وصحيح فلا تسقم أبدا رغم كثرة البنيان في الجنان والقصور. إن للمؤمن في الجنة لخيمة من لؤلؤة واحدة مجوفة طولها في السماء 60 ميلا، ومع كثرة البنيان في الجنة فلا يوجد مستشفى واحد. وأنت أيها الطبيب إن كنت مشاهدي فاعمل عملا فإنك لن تجد عملا في الجنة. إن الله تعالى ينشئ النشأة الآخرة نشأة جسم لا يقبل المرض. أما السعادة فهي أمر داخلي أبد الآبدين وأنت سعيد مسرور، لن تسمع خبرا يحزنك، ولن تمر بك لحظة تكتئب فيها أو تغضب أو تحزن. تلك هي الحياة التي دعانا الله تعالى إليها، والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. نسمع تلك الآيات إخوتي الكرام، ولا بد لنا من التأمل والتدبر والتوقف عندها لنتغير من التمسك والتشبث في دار مثلها مقارنة للآخرة كمن قيل له وهو رجل كبير: ارجع إلى بطن أمك، وأنى له الرجوع وقد سار أطول من أمه. نعم والله الذي لا إله إلا هو، لا مقارنة بين الدارين. إن اطلعت إلى هذه الأشجار وإلى هذه الحدائق الغناء فما تراه في هذه الدنيا ليس بشيء، وما تسمعه من الجنة وما يذكر لك فيها من الخبر إنما هو أمثلة. أما حقيقة ما فيها فما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. جعلني الله وإياكم من أهل الجنات وأعاذني وإياكم من النيران، إنه ولي ذلك والقادر عليه. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.